السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين رسميا يعني إقالة المدرب هذه كنتو تقالوا لها صحيح رسميا، صحيح normal عادي، صحيح صاحبي. خاطر الناس نتوما بغيتوش تفهموا، بغينا الناس بغات غير هكا تمشي هكا وحدها، بغات تمشي وحدها، صايك راح ذاك راح ذاك راح. بعد خرجوا وشاهدناهم، شاهدنا ديك البقرة الناشفة، يعني خرجت بطريقة غير مباشرة، ما بغاتش مسكينة البقرة الناشفة هذيك. زيد قناة النهار اعتذار، مازال ننتظروا يعني في اعتذار معطاوي الأبيات الشعرية اللي دارهم، معطاوي الأبيات الشعرية اللي دارهم. حنا قلنا لكم ونعاودوا لكم، قلنا لكم ونعاودوا لكم بأن المنتخب الوطني خط أحمر، منتخب وطني خط أحمر، منتخب وطني اللي كان يشوف فيه تاع واحد ولا تاع جماعة، راكم غالطين جماعة، أنا نقولها لكم وكلش، راكم غالطين. تاع هاشتار ديروا كاع التصويره تاع مدرب حرام. ديال بوسكي تاع اسبانيا جاب coupe d'Europe، coupe du monde، coupe d'Europe، وما دارولوش كيما هكا. نبقاو حنا نقصرو نلعبو على رواحنا ولا شيطانه. نقصرو على رواحنا ولا راحت حم والديك خويا. راحت حم والديك صايك، ما مشات حيا، ما مشات صايك. انت بغيت تقعد بالسيف، قلنا لك يا ودي ساعدني، قلت لك عند ربي والله لا قلتها لك يا ودي، قلت لك يا ودي اختيك، يا ودي اختيك، انت ما تعرفش، انت ما نعرف انا يا ودي. وين الفاق، وين تقطع الشك باليقين وتطوي صفحة المدرب الذي كما نقولوا حنايا مدرب لم ينجح، خاصة من 2022 لم ينجح. الناس اللي كانت باغية تردو باللي ناجح ذراع، ناس بغات تردو ناجح ذراع، يا ودي فشل. باك حسب تايا زاتشي ولا حسب تا زبزاب ولا كاشية كاش. نقولكم ناس غالطة بزاف، ناس اللي كانت غالطة كانوا يشوفوا بها باللي عنده عقد معنوي مع الشعب الجزائري، يعني كان انتهت قصته مع المنتخب الجزائري، ورسميا باين الاتحادية الجزائرية. الناس تخدم يعني بذكاء، الناس تخدم بذكاء خويا، انا نقول لك الناس تخدم يعني باحترافية كبيرة. عيطولو ما بغاشي صعيب يا خويا. هذه هي كلش بالمكتوب. خبزة انت بغيت ذراع وتخلي ويخرجوا ناس، خرج لك بوكلمه ولا يقول له حافظ الراجي منظر، نقول لك كيما كان له تربح، روح تربح خويا روح. والله لا غالطين، والله العظيم انتو غالطين. خسب لكم زبزاف، باغي خسب لكم زبزاف. وانتي يا البقرة شنو قلتي؟ دوري ولا شديري؟ يا ضرب قولي لنا شديري، قولي لنا غادي ديري. نتوما كلاب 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 اللي خرجتو تبحوا هاد اليامات. هضره هاد البقرة الناشفه تاعكم، شفتو ال live تاعها تهدر تالفه، تهدر وتالفه. ها نتوما راكم حاسبينها ساهله ولا؟ هذه الدولة قررت اصلاح رياضي ماشي التعرقيل، هذه الدولة قررت إصلاح رياضي، قلعنا في إصلاح رياضي. نتوما جيتو كلي شغل ضد الاصلاح الرياضي. تا يخرج ولد ملوكه يدافع، يعني ولد ملوكه يخرج يدافع normalement. انا قلتها لك ونعاودها لك، الشيطان عزبه سهلة دايرة. الشيطان يا جماعة غالطين بزاف، غالطين غالطين والله لا غالطين. انا نقول لكم غالطين غالطين غالطين. يمكن يكون قالوا له السلام عليكم، قالوا له السلام عليكم خويا. هذه كاين السلام عليكم، على بالك كاين تاع السلام عليكم. كاين تاع السلام عليكم، كاين. ما بغاش يلعب مدرب قاعد يسمع للناس، وقلت لك تسمع الناس يلعبوا باسمك. ليش يلعبوا الناس باسمك؟ ليش يلعبوا الناس باسمك؟ تي تبهديله، يتبهدل تراخر في روحك على بالك. مالك مالك يا صاحبي؟ الماضي أو صعيبة شوية، ها ما بغيتش تفهم معايا. يا ودي أرواح نتهم، وريك ندي شهرين، ندي ثلاثة، ندي من، ندي ربعة، أنت قاعد تتبع لي في الزراري. عاجبينا كيما جماعة الماتش يتعاود، رجع تشوف بالك نضغطو بالك نديرو. يا ودي جرنا القلم، جرنا القلم. قلت لكم اسكتوا نعلو الشيطان. أراي قناة النهار وتطلب في السماح، سمحونا وبالسيف عليهم يطلبوا السماح. ضروا كيما نقولوا حنايا قناة تاع الأخرى. يعني كيسموه يا ربي جماعة، يسموها جماعة تاع جماعة تاع كيسموهم هذاك تاع محطاوي وكلش. فانيك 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 فانيك. دونك راهو يطلبوا السماح كاع القنوات. أو قلت لكم النهار، قلت لكم النهار تطلب السماح، خاطر يطلبوا مصلحة، ما يبيعوا بالخف بالخف يدوروا. دروك كاع يولوا على بالكم هذاك المخنث، هذاك بو كلبه، هذو كاع يعاودوا يولوا، كاع يعاودوا، كاع يدخلوا للصف، يدخلوا للصف. انا نقول لكم هاو يدخلوا للصف، انا نقولها لكم يدخلوا للصف normal عادي. حاسبينها ساهله نتوما. لا صاحبي، لا ولدي خويا، لا ماشي مليحة هذه بلاد، هذه الجزائر. أنا نقول لك أو هذه الجزائر صاحبي. أمور ليس قال لك، قال كيما هذاك المخنث دار لهم هاك، قال لهم جماعة لا تبشر بالخير، قنبلة موقوتة. تاع قنبلة موقوتة تاع النقاري، قنبلة موقوتة تاعك تحضر عليها، قنبلة موقوتة. كاع تعلمتو تهضروا قنبلة موقوتة، قنبلة ماشي موقوتة. باغي كاع ايوا هاك السكوت، كل واحد يسكت، هضرة قليلة يا ولادي. نتوما زي صغار، عمو عمو تبعوا وسكتوا وتعلموا، تعلموا حاجة واحدة نقولها لكم، تعلموا كيفاش تشوف كيفاش تعلموا كيفاش ما تقدسوش. التقديس ماشي مليح، حنا لا عليكم تعلموش تقدسوا، ماشي مليح التقديس ولادي، هذه هي ماشي مليح التقديس، التقديس حرام، انتم تقدسوا سي محمد. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما بجديد معاكم، واللي مشي abonné abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معاكم ان شاء الله. صحيتو.